سبب مجيئي إلى صقلية هي هذه المدينة، مدينة تشيفالو. ألهمني السيد باتانيا الذي يسكن في تشيفالو لكن في الجزائر. مسيو باتانيا ولد البلاد، ني ابو سماين ان 1932. جو سوي بيشور. افون داريفا بوابون إلي أبي أن بوتي بلاد كي سابيل أوجوردي خميستي، على ليبوك كي سابيل تشيفالو. إلى أين أنت ذاهب؟ تشيفالو. من أين جئت؟ تشيفالو. هذا ما كتبه الروائي خوان دو تشيفالو عن هجرة أبناء هذه المدينة، مدينة تشيفالو، إلى الجزائر حين كانت تحت الاستعمار الفرنسي. Je suis d'origine non pas italienne mais sicilienne. Et la Sicile c'est une île qui a passé une misère terrible. من هذه الموانئ هاجرت عشرات الآلاف من العائلات الصقلية إلى تونس، إلى الجزائر، وإلى نيويورك وسان فرانسيسكو. لكن الأهم والأبرز والأشهر هو حي تشيفالو في العاصمة الجزائرية. Ils ont tellement trouvé de bonnes choses dans ce pays, l'Algérie, qu'ils ont dit que c'est là le paradis. أحيي السيد باتانيا من بلده تشيفالو وأبعث له تحية صقلية جزائرية. Tutto per fare lampadari pure, specie a lampadari.